Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous toujours la partie de noyau, énergie et masse. Les exercices corrigés, la partie 13. هاد الحصة تنقترح عليكم ان exercice زوين بزاف اللي هو l'exercice من ناسيونال ديال سيونس مات 2015 لا سيسيون نورمال. Alors comme d'habitude خذوا وقتكم باش تقراو l'exercice، شوفوا لي دوني et les questions ومن بعد رجعوا معايا باش تبعوا معايا لا كوريكسيون ديال l'exercice. Alors بالنسبة لا question 1 مطلوب منا باش d'identifier parmi ces équations celle qui correspond à la réaction de fusion. Alors il a ركزنا مزيان la réaction qui représente la fusion راهي هي هذه. La fusion entre les isotopes de l'hydrogène باش يعطيونا l'hélium. Donc la bonne réponse هي l'équation A. Alors, بالنسبة à la question 1-2, en utilisant le diagramme d'énergie séquente, calculer l'énergie de liaison par nucléon du noyau U. Alors, من هذا le diagramme, ما نقدروش نخرجوا l'énergie de liaison par nucléon, mais راه نقدروا نخرجوا l'énergie de liaison ديال le noyau d'uranium. Donc, شنو هي l'énergie de liaison ديال هذا le noyau? Tout simplement, ها هو le noyau. إلا مشينا من le noyau مجموع les nucléons مفروقين سيباري، دونك هنا تنهضروا على لينيرجي د ليزون. دونك هنا هاد لينيرجي اللي عندي هنا راه هي لينيرجي د ليزون ديال اليورانيوم. متفقين؟ الوغ هاد لينيرجي شنو غتساوي الا اعتبرت هادي او 2 مثلا وهادي او 1. Donc tout simplement l'énergie de liaison de l'uranium va être E2 ناقص E1. Alors بالنسبة la question 1-2 نجاوبوا عليها هنا. Donc l'énergie de liaison d'après le diagramme d'énergie, donc EL ديال l'uranium غتكون هي E2 ناقص E1 الكبيرة ناقص الصغيرة، حيت لينيرجي د ليزون ديما تتكون بوزيتيف. دونك 2.1 6 25 الوغ مضروب في 10 أس 5 ناقص دونك 2.19 8 35 مضروب في 10 أس 5. دونك هادي لينيرجي د ليزون. الوغ إلا بغينا لينيرجي د ليزون ديال اليورانيوم 235 دونك هي تو سامبلومون لينيرجي د ليزون ديفيزي باغ A. الوغ غنديرو لابليكاسيون نوميريك. دونك إلا حسبتو هاد لا فالور دونك ولا نخليو كلشي ونحسبوه دقة وحدة. دونك 2.21 6 25 نضرب في 10 أس 5 ناقص 2.19 8 35 نضرب في 10 أس 5 قسمة. الوغ بالنسبة ل A دونك 235. الوغ إلا درتو الحساب غتلقاو بلي لينيرجي د ليزون ديال اليورانيوم 235 غتكون هي دونك لا فالور ديالها دونك 7.62 ميغا إلكترون فولت باغ نوكليون. متفقين؟ دونك نأثرو هاد لا فالور. دونك هادي هي لينيرجي د ليزون ديال هاد لو نوايو. دونك تو دابور حددنا لينيرجي د ليزون من لو دياغرام ومن بعد خرجنا لينيرجي د ليزون ديال اليورانيوم. وبيان سور هنا ديما ديروا في بالكم بلي لينيرجي د ليزون باغ نوكليون راه ما تقدرش تفوت 8.8. اون فوا تفوت 8.8 عرف راسك راه عندك شي مشكل في لي كالكول ديالك. دونك بالنسبه لا كيسيون 1 2 2 قال لي كالكولي لينيرجي برودويت باغ لا رياكسيون دي. ودابا عطيوني لا كونسونطراسيون ديالكم هنا بالنسبه لا كيسيون. دونك لا كيسيون شنو كيسيون دونك 1 2 2 دونك 1 2 2
مطلوب منا باش نحسبوا l'énergie libérée. Donc سموها delta E0. Donc la valeur absolue. يلا donc نرجعوا le diagramme بعدا. Alors tout d'abord هنا بالنسبة لي réactifs في l'équation D راه هما هادو. Donc هادو هما لي réactifs و les produits هما هادو. متفقين؟ Alors نزيدكم une information. Donc إلا انتقلت من لي réactifs لي produits تتكون عندي l'énergie libérée هي اللي تنسميوها دلتا E. Donc هادي بالنسبة لينا هي دلتا E وسموها دلتا E زيرو. متفقين؟ alors من بعد نزيدكم une deuxième information. alors بالنسبة لهنا هاد لينيرجي غنحتاجوها. دونك هادي تتسمى موان لينيرجي د ليزون ديال هاد لي زيليمون اللي عندي هنا. دونك موان او ال ديال اكس او موان او ال ديال اس ار. الوغ غنحتاجو هاد لي زينيرجي حيت فينالمون باش نحسبو لينيرجي د ليزون او بيان دلتا او كاينه اون ميثود تنخدمو بها لينيرجي د ليزون لي زينيرجي د ليزون. دونك دلتا او شنو غتساوي؟ دونك دلتا او زيرو شنو تنديرو؟ دونك تو سامبلومون تنديرو لا فالور ابسولو ديال لي رياكتيف. دونك لي رياكتيف دونك عندنا l'uranium ناقص هاد لي زينيرجي د ليزون ديال لي برودوي. دونك ديال اكس او ناقص لينيرجي د ليزون ديال اس ار ونديرو لا فالور ابسولو ومن بعد نديرو لابليكاسيون نوميريك. الوغ بالنسبه للينيرجي د ليزون ديال U دونك غناخدو جوج فاصلة. دونك غناخدو هاد لا فالور دونك لا فالور ابسولو. دونك هنا جوج فاصلة 19 8 35 ناقص الوغ لينيرجي د ليزون ديال هادو بجوج اشنا هي؟ هي هاد لا فالور اللي كاينه هنا. دونك جوج فاصلة 19 6 5 5 لا فالور ابسولو. الوغ الا درتو الحساب غتخرج لكم دلتا او زيرو لا فالور ابسولو ديالها هي 180 ميف. دونك انطلاقا من لو دياغرام قدرنا نحسبو لينيرجي ليبيري في لا رياكسيون دي. متفقين؟ الوغ من بعد في لا كاستيون دونك دو 1 قالك كالكولي اون جول l'énergie delta E produite par cette transformation. Donc هاد la transformation. alors نكمل هنا. alors في هاد la transformation donc la question de 1 مطلوب منا باش نحسبو دلتا او ماشي دلتا او اللي قبل. دونك دلتا او ديال هاد لا رياكسيون. دونك شنو تنعرفو بلي دلتا او. دونك هنا الا رجعنا لي دوني غنلقاو راه عطاونا لي ماس. دونك غنخدمو بلا فورمول اللي فيها لي ماس. دونك شنو تنديرو لا ماس ديال لي برودوي. الوغ لي برودوي عندنا هنا في هاد ليكواسيون هما ليليوم زائد لا ماس او بيان دو ما نساوش هاد جوج. دونك جوج فوا لا ماس دان الكترون مزيان ناقص لا ماس ديال لي رياكتيف. الوغ هنا ما ننساش 4 فوا 4 لا ماس ديال لي رياكتيف. دونك اش واحد واحد
و بيان سور ما ننساوش نضربو في سي كاري ونديرو لا فالور ابسولو. الوغ تتبقى لينا دابا غا لابليكاسيون نوميريك. الوغ ام ديال اليوم دونك عندنا 4 دونك 0.015 واحد زائد جوج لا ماس دان الكترون راه هي هادي دونك 5.4.8 5.9 و بيان 7.9 نضرب في 10 أس ناقص 4 ناقص 4 فوا لا ماس ديال ليدغوجين اللي هي 1.0.7.8 دونك هادي ب U غتخرج ب U لونيتي ديالها U فوا سي كاري. ومن بعد شنو خصنا نديرو لا كونفيرسيون ديال U بالماف باغ سي كاري باش تمشي سي كاري مع سي كاري. دونك شنو غيولي عندنا هنا دونك الا حسبتو هاد لا فالور ديال لي ماس غتلقاو غتخرج ليكم دونك عندي لا فالور نوميريك دونك غتخرج ليكم لا فالور ناقص 0.265 دونك هادي U. الوغ U غنحولوها لماف باغ سي كاري. الوغ كوم سا غتمشي لينا السي كاري مع السي كاري وغتبقى الماف. الوغ الا درتو الحساب ديال هاد لينيرجي دونك غتلقاو اون فالور ديال 24.7 ماف. دونك هادي هي دلتا او. ولكن بلاتي راه مازال ما ساليناش حيت هما طالبينها بالجول. الوغ الا بغينا نحولو للجول راه عطاونا لا كونفيرسيون. الوغ بالنسبه لا كونفيرسيون هنا الجول ها هي دونك ان ماف تتساوي 1.6 فوا 10 لا بيسونس موان 13. يعني هاد لا فالور غنضربها دونك غتولي عندنا دلتا او هي 24.7 مضروب 1.6.0.22 مضروب في 10 أس ناقص 13 جول. الوغ الا درتو الحساب ديال هاد لابليكاسيون نوميريك غتلقاو دلتا او إيتيكال 3.96 مضروب في 10 أس ناقص 12 جول. الوغ كوم سا غنكونو جاوبنا على لا كاستيون ديالنا.